اهلا بكم، كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله فكره جديده، فيديو جديد. نكملوا دائما في لي سوان ديال الشعر. اليوم غادي نقترح عليكم واحد لو بوم ديال الشعر. بما ان الصيف ومع الشمس وهذا الشعر كينشف بزاف، كيتحرق. انا تنهضر سورتو على اللي عندهم الشعر الجاف، الشعر اللي ناشف، اللي واكح، اللي مشعكك، اللي حالته كيف ما تيقولوا. دونك بما انني انا شعري تنكريبيه، يعني شعري بوكلي، محتاجه لواحد البوم اللي هو الاخر غندهن به شعري. غادي هذا صراحه غادي نجربه، هذا اول مره غادي نجربه، نقول لكم واش مزيان ولا ما مزيانش، واش نفع ليا شعري ولا ما نفعش ليا شعري. و ميم طون غنعطيه حتى لواحد السيده اخرى حتى اللي شعرها ناشف بزاف حتى هي تجربوا، وغادي بيان سور غادي نرد عليكم الاخبار. دونك اشنو غنحتاجوا لهذا البوم هذا؟ غادي نحتاجوا البور دو كاريتي. كنت ديجا درت واحد لا كوموند من سلو كوزميتيك. المهم كيوصلوا المغرب لي برودوي ديالهم زوينين بزاف. غير ريسامون خديت من عندهم هاد بور دو كاريتي، خديت من عندهم دي زويل اسونسيال، خديت من عندهم صراحه بزاف ديال الحوايج، داكشي ديالهم عجبني بزاف. غادي نحتاجوا زيت ديال سميتها لافوكا، زيت لافوكا مزيان الشعر اللي ناشف. غنحتاجوا زيت الخروع، ويل دو ريسان. انا عندي اترو، وهاد القريعه ديما تنعمرها، دونك هاد القريعه ديما لاصقه فيها. باش ما تقولوش واش ما كتبدليش ولا. عندي ملي كنشري زيت الخروع كنشري اترو، كنشريه من عند واحد العشاب اللي انا واثقه فيه، وهذا عنده اونيكمون زيت الخروع. يعني شي زيت اخرى مالوغوزمون ما تلقاهاش عنده. غادي نحتاجوا الجليسيرين يلا باش يحبس لينا الماء في الشعر، هي باش الشعر كيبقى كيبان لك الزغبه طايحه ورطبه. غادي نحتاجوا زيت الزيتون. هاد زيت الزيتون انا كناخذها دائما، ما فيهاش غرام ديال الملحه، كنأكد عليها دائما. نقلبوا على زيت الزيتون اللي تكون مزيانه. المهم هذه زيت الزيتون اللي ما فيهاش الملحه و اكسترا فيرج، يعني العصره الاولى كناخذها من عند واحد السيد. خاصني حتى زيت ديال الكوكو، زيت الكوكو ما بقالش ليا. وجيت نشوف لقيت عندي ويل دو بالم كنت درت كنصوب به صابون، وجيت نشوف لقيته باقي ليا بزاف، ولا دات ديالو قريبه، يعني قريب ديكسبيراسيون، هذا ديكسبيراسيون قريبه تسالي. دونك خصني نخدم به، وهو مخير للشعر. انا عندي ويل دو بالم دو تري بون كاليتي، ماشي ويل دو بالم لي غافيني، عندي ناتوريل، عندي صراحه هذا رائع. خديتها من هاد فلوريسونس، ما عاودش مازال داروا، ما عادش مازال خرجوا. كنت خديت واحد لا مارك فرونسيز حتى هي رائعه. المهم دونك باش غنبداو، غادي نبداو بهذا بور دو كاريتي. بيان سور عقموا كل شيء بحال ما فهمتش انا، هادشي برك ويطيح ليا. غادي ندير 3 المعالق ديال البور دو كاريتي. انا غنجرب البور دو كاريتي ديالهم ونشوف كي دايره. هي ريحتها حتى هي يا سلام، ريحتها حتى هي ما زويناش، ولكن اللي لاحظت انها ما مجهداش، ماشي ديك الريحه اللي كتبرصدك. المهم هنايا في البور دو كاريتي درت 4 ديال المعالق كيف ما كتشوفوا. هاد المعلقه هذه ماشي صغيره بزاف وماشي متوسطه، يعني ما بين وبين. دونك دابا غادي نزيد 2 معالق صغار ديال زيت لافوكا، زيت العود حتى هو، زيت الزيتون ما يكونش فيها الملحه، 2 معالق حتى هو.
غنزيد الكوكو سيليكون. كوكو سيليكون غادي نزيد غير معلقه. كوكو سيليكون هذا السيليكون جيت ناشفه وسيليكون ناتورال كيدخل بزاف الصناعات ديال التجميل، في المكياج، في الشامبوان، في لي كريم، بزاف ديال الحوايج. غادي نزيد دابا الويل دو بالم. قلت لكم في بلاصتو خاصنا نديرو زيت الكوكو، ولكن ما عنديش، راه كيجي جامد. المشكله اني سخنته وجمد فيه، واخا الحال سخون جمد. هاد الويل دو بالم غادي ندير 3 المعالق. دابا غادي نزيد الغليسيرين غادي ندير 2 معالق. صافي بركه. غادي نديرو في حمام مريم باش يذوب لي البيغ دو كاريتي، باش نقدر انني نقرب كلشي، نجمع كلشي. نديرو في حمام مريم وانا معاكم. هانتوما هنايا من يلا خليتو تجمع راسو، خليتو في الثلاجه تقريبا، خليتو واحد ساعه الا ربع هكا. هانتوما شفتوا كيفاش جمد. دائما ديروا هاد الطريقه هذه. ودابا غادي نبداو هانتوما راه شفتوا راه قصاح شي شويه، دونك كتلقاو ديفيكولتي باش يلا تخلطوا كلشي، ولكن عاد بقاو معاه بشويه بشويه صافي حتى كيبدا يطلع لينا هذاك الشونتي. هانتوما كتشوفوا بحال شي شونتي. نجمع هادشي في الوسط. غنزيد لا فيتامين او واحد 6 القطرات، ونعاود نحرك ثاني مزيان. دابا باش ما تبقاش ليا الريحه ديال البيغ دو كاريتي مجهده بزاف، غادي نزيد واحد الفراغونس. انا اختاريت هاد الفراغونس دو مونوي حيت ريحته ديال الصيف. هذه كنت خديتها من ما بلانيت بوتي. فراغونس زوينه ناتورال وزوينه ماشي شيميك. غندير 20 قطره، الا جاني مازال فيها الريحه غنزيد. وهذا هو لو بوم او هذاك شونتي دو كاريتي. مني ساليتو درتو في هاد القريعه هادي، عقمتها غسلتها وعقمتها مزيان، درتو في هذا. المهم ملي تصاوبوه بغيتو تخليوه في الثلاجه، خليوه في الثلاجه مع هاد الحراره وهذا. المهم يفو ميو يبقى في الثلاجه، ماشي حيت غيخسر، لا غير باش يبقى في الثلاجه باش يبقى شويه قابض راسو، حيت فريمون في ساعه يذوب. هانتوما راه يدم في كاع لي زانغريديون اللي باش غادي يغدي الشعر او ميم طون يهبط الصغبه ويرطبها، ترطيب وتغذيه بجوج، حيت هو الي تري ريش. دونك ملي غادي نديرو الشعر غنديرو غير واحد شي شويه، ما ديروش بزاف، ديرو غير واحد شي شويه. بالكم شعركم مازال خاصو ديك الساعه ديروه. المهم انا غادي نجربه، ولكن قبل ما غادي نبوبلي هاد لا فيديو هادي غنقول لكم رايي فيه، واش زوين ولا ما زوينش. الا ما كانش زوين يعني تقدر زعما الا ما كانش انا نفعني، كاين بزاف اللي غادي يقدر ينفعهم. المهم كتبقى التجربه هي الفيصل. كيف ما دائما تنقول نحن نختلف، حتى حاجه انا تجي معايا
وحده اخرى ما تجيش معاها، نقدر انا شي حاجه ما تجيش معايا وناس اخرين تجي معاهم، وهكذا. مهم دائما التجربه، ما كايناش شي حاجه سحريه وما كايناش شي حاجه اللي ماجيك، يعني لا بد من التجربه، لا بد من شويه ديال الصبر، هذا ما كان. المهم انا قبل ما غادي نقفل هاد لا فيديو هادي، قبل ما نودعكم، ما غنقفلهاش حتى نجربها ونقول لكم باش ما كان. من بعد ما جربت هاد البوم هذا، جربته تقريبا واحد 10 ايام، وعطيت حتى لشي ناس حتى هما جربوه، صوبتوا ليهم. صراحه ما كنتش متوقعه ان يكون عنده هاد النتائج. زوين بزاف بزاف بزاف، رائع. خاصه اللي شعرهم بوكلي، اللي كيبغيو يبوكليو شعرهم وكيتشنتف وكينشف ليهم، مزيان ليهم بزاف، سواء انه يديروهم هو فازك او لا ناشف. وحتى اللي عندهم الاطراف ناشفه كيديروا شويه في يديهم وتي يدهنوا بيه دوك الاطراف اللي ناشفه، وتقدروا تخدموا بيه حتى كماسك للشعر قبل من الشامبوان. رائع، بون فريمون زوين. و هذاك الشيء اللي زعما اللي قالوا لي عليه كيديروا كامل، يعني كيوفي كاع دوك المواصفات اللي قالوا عليه بالحرف. هذا البوم هذا كنهديه ديديكاس لواحد الابوني عندي في لاشين، هي سعوديه وسميتها غاده، اللي تبارك الله عليها، يعني متبعه لي فيديو ديال القناه كاملين وجربت تقريبا كل شيء. واللي صدمني هو انها كتفهم الدارجه، يعني كتفهم اللغه اللي باش كنهضر بها. يعني صغار فين كتسولني على شي حاجه ما فهمتهاش في الانستغرام، وصراحه صدماتني بداك الشيء اللي جربات، وصدماتني بداك الشيء اللي دارت. دونك هذا اهداء ليها، والشكر الخالص ليها على التشجيعات ديالها وعلى المتابعه ديالتها للقناه، والشكر لكم كاملين على الدعم ديالكم، على المتابعه ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. دونك كنتمنى ان هذا البوم يكون عجبكم، وكنتمنى انكم تجربوه لانه ساهل، ما فيه شي حاجه، خاصها تكون بيغ دو كاريتي، تكون شي ماركه زوينه، يعني ما تكونش مخلطه ولا هذا. هانتوما كتشوفوا، شوفوا كي كيبقى. انا دابا راه ما دايرهاش في الثلاجه، هانتوما رائع زعما فريمون حمقني. المهم كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. اي حاجه ما فهمتوش خليها في الكومونتير. شكرا على الدعم ديالكم كيف ما دائما، وشكرا على التجاوب ديالكم، على التشجيعات ديالكم. السلام عليكم.